قريبة. مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام، معك يارا، كيف فيني ساعدك؟ شو قلتي يا عمي؟ الو. ايوه تفضل، معك يارا، كيف فيني ساعدك؟ ايوه الله ان شاء الله يعطيك العافية. والله بدنا نسألك سؤال مشان الرسم تبع 650، صحيح يكون سووا مفاجأة للشعب على راس السنة وتشيلوه؟ بالنسبة لهذا الموضوع سيدي الكريم ما في شيء جديد، بعده الرسم هو 600 ليرة، بعد ما طرأ عليه أي تعديل. ايوه، يعني اذا بده يبين شيء امتى بده يبين؟ عفوا؟ يعني اذا بده يطلع الفرمان فيهم امتى على راس السنة؟ فرمان؟ ايوه. في حال صار في شيء جديد سيدي الكريم بيتم الإعلان عنه، بالوقت الحالي ما في شيء جديد. ايوه، طيب اذا بدنا نروح على الحج بيفتحوا لنا عندكم الخط دولي؟ خط المسبق الدفع ما في عليه تجوال سيدي الكريم بالوقت الحالي. بده يكون خط رسمي يعني؟ بده يكون خط فاتورة لحتى تقدر تفتح فيه خدمة التجوال. ايوه طيب ماشي، لا تاخذينا. اي استفسار ثاني؟ استفسار بسيط لو سمحتي. عفوا؟ بالنسبة يا رسائل شو اسمها هي تبع الصور؟ ايوه. شو كان اسمها الجيبسي؟ شو كان اسمها؟ MMS؟ لا، رسائل المصورة، صور، اذا بدنا نبعث صور. ايوه. شو كان اسمها هي؟ نزلتوها خدمة جديدة GBC من جيبسي، ما بعرف شو اسمها. خدمة ال multimedia سيدي الكريم. لا لا، تبع الصور، الصور. خدمة ال multimedia. أيوة. ال MMS. طيب اذا بدنا هي نستخدمها شو بده يكون نوع الجهاز؟ شو نوع الجهاز اللي موجود مع حضرتك؟ انا معي هذا الصيني سيندو. سيندو؟ ايوه. شو رقمه؟ والله بدي اقرا لك عليه ما بعرف. ايوه. 10. هو في MMS؟ في 5 بالانجليزي معكوفة ورقم و0 و1 وحرف T بالانجليزي. بيستقبل هو MMS، موجودة باعدادات الجهاز MMS. يا انسى ما بعرف هالشغلة. بدك تراجع حضرتك كتالوج الجهاز تتأكد من هذا الموضوع. ايوه. وتعود الاتصال فينا حتى نقدر نساعدك بهذا الموضوع أكثر. ايوه، طب انتوا وين حتى اجي لعندكم؟ بأي محافظة حضرتك موجود؟ أنا بحمص. بحمص؟ ايوه. في عنا مركز حمص بدوار الحزب القديم بناء صبري الدروبي. ايوه. ممكن حضرتك تفضل لعنا على المركز. ايوه، الله ان شاء الله يعطيك العافية. أي استفسار ثاني؟ شكرا جزيلا. شكرا لاتصالك. ما تاخذينا أمانة، ها؟ شكرا لك.